عالم فراطة فراطة، والعرب فراطة أكثر منهم. وبيجتمعوا 167 180 قائد عالمي في دبي، الحضارة والعروبة، وبيقولوا والله المناخ. روح شوفوا المناخ بغزة يا جماعة الخير، يا جماعة الخير خرا عليكم خرا. هذا عالم تقوده إسرائيل، والعرب ما بتستحي. العرب اللي رايحة على مهرجان البحر الأحمر وموسم الرياض، واليوم بعرفش كانوا عاملين تكريم لمجموعة فنانين كانوا يتباكوا علينا من فترة. فراطة العرب، المشاهير العرب، ال influencers هذول اللي ما صدقوا تيجوا هدنة مشان يصوروا لنا حالهم، هم عم يشربوا حليب الصبح ولا نسكافيه وياكلوا كرواسون، ووقفوا مقاطعتهم لانه خلص ما هي الحرب هديت شوي، خلينا نرجع ناكل ماكدونالدز ونروح ستاربكس، وبتعرف هاي القصص كلها. كله فراطه، كله فراطه. انتم اشتغلتوا في دم غزه.